الحمد لله رب العالمين أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى أمر المسلمين بمجاهدة النفس على لزوم الطاعة والعبادات، على لزوم الطاعة والانقياد، وعلى البعد عن المعاصي والذنوب، فقال جل وعلا: وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول: المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله، ففي ذلك دليل على أن جهاد النفس على الطاعات والعبادات هو من أفضل الأعمال. فلهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم لأصحابه حينما رجعوا من إحدى الغزوات: قدمتم خير مقدم، قدمتم من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. أحبتي في الله، إن مجاهدة النفس وإصلاح القلب واجب وضروري لكل إنسان، لأن الله تبارك وتعالى قد علق الفوز والفلاح بتزكية النفوس وتطهير القلوب، وجعل الخيبة والخسران في تشويه النفس بالمعاصي والذنوب. فقال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فعلينا أيها الإخوة الأجلة أن نفكر في تزكية نفوسنا وإصلاح قلوبنا. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.